سيد الرئيس، انا نقول باللي كل ما قلناه عنده الادلة والاثبات امام الراي العام الوطني. اذا كان conflit d'intérêts اللي عاقب عليه يعني القوانين، انا نقول Procom International نتاع السيدة الوزيرة كل جمعه تعقب في la télévision، est-ce qu'il n'y a pas conflit d'intérêts؟ لما نقول باللي كاين قسنطينه عاصمة الثقافة العربية، تقدم مشروع نتاع الفيلم Le Patio من طرف نفس المؤسسة نتاع السيدة الوزيرة، يتلغى من طرف لجنة المراقبه، لجنة القراءه، ومن بعد يجي سيد علي مازيف اللي هو مدير داخل المؤسسة تاعها ويعقب المشروع ب 12 مليار، alors il peut même pas، ما يلحقش même pas 6 ملاير. لما نقول ان السيدة الوزيرة تمد يعني تمد le théâtre l'ambassade des États-Unis باش à titre gracieux، alors que الوزير الاول في اجتماع رسمي يقول il faut rentabiliser les EPIC، احنا نمدوهم l'ambassade تاع الامريكان à titre gracieux. لا، الامريكان عطات لنا باطل في بلادها، هذا ماهوش. ولكن موراها ان ولد السيدة الوزيرة يروح يدير تكوين في الولايات المتحده. نزيد نقول لك باللي 17 مليار في اجتماع مجلس وزاري مشترك اللي كان السيدة الوزيره. يا اخي ما تكلمش، خلاص عن المشروع يا اخي، ما تكلمش ولا كلمة واحده. لا لا، ما عندك ما تقول. علاه ما قلتش؟ عندك ما تقول، ما منعك ان تقول. هذا موضوع خارج الجلسه. لما نشوف تجاوز قوانين الجمهوريه، ولما نشوف ان نهب مال عام، ولما نشوف ان l'oligarchie بداو يضرب بالواحد، يعني كيف انهم يعني يحبوا يستولوا على المال العام بطبيعة خلاص. مع المواطنين. سي جلول، خلاص الكلام نتاعك. الكلمة سي الاخضر بن خلاف، تفضل سي الاخضر. وانا نقول سيد الوزيرة شيش. خلاص الوقت نتاعك سي جلول. في الادلة والاثبات. سي جلول، خلاص الكلام نتاعك. روحي للعداله. خلاص الوقت نتاعك. العداله، وحنا نعطيو لك كل الادلة هذه نعلموا كل الراي العام الشيء اللي راه يصير. هامشيه. سي الاخضر بن خلاف، انت صوتك مرتفع، اتكلم، تفضل، صوتك عالي، تفضل. سي الاخضر بن خلاف، عندك الكلمه. شكرا سيد الرئيس، بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل سي الاخضر، تفضل.